لن ينسانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير يا ربي ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد، وانا توحشتكم بزاف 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 لواحد الدرجة ما تصوروش. وعيدكم مبروك، كنتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا العيد بخير وعلى خير يا ربي يا ربي امين، بالصحة والسلامة وطول العمر. وكنتمنى لكم كاملين سعادة وفرح في الحياة ديالكم يا ربي امين. وكل وحده وكل واحد اللي كيتمنى في قلبه ان شاء الله يتحقق ليه يا ربي امين. كما كنقولوا الله يعطيكم على قد نيتكم. واليوم بغيت نشارك معكم واحد الخرجه، خرجنا انا و la famille، مشينا لعين فيتال اللي كاينه في افران، واحد البلاصة اللي زوينة بزاف صراحة، باردة. راكم عارفين دابا فاس كاين الصهد بزاف. المهم مشينا دوزنا النهار تما كامل، صراحة داز واحد النهار اللي زوين زوين بزاف، بنادم يبدل الجو شوية، يعني ويبدل حتى الروتين. المهم فقنا بكري في الصباح وجمعنا حويجاتنا، بدينا الماكلة اللي غادي ناكلو مع تما، يعني كنا غادي نقيلو، يعني نجلسو نهار كامل غادي نتغداو تما وان شاء الله ونديرو كاسكروط، عاد نجيو بالليل المهم فاش يبرد الحال. المهم اللي وصلنا مشينا للبلاصه فين غادي نجلسو، يعني اختارينا البلاصة اللي عجبانا دينا فيها حويجاتنا. المهم هنايا ونضنا كندورو، هانتوما كيف كتشوفوا يعني فيه ما يتشاف. المهم هنايا بقينا كنتساراو واخا يعني تسارى هاد عين فيتال كامل، يعني تبارك الله كبير بزاف. وهنايا واحد القطيطه غير فرشنا وهي جات عجبتها البلاصة، جات جلست حدانا، هي متكيه مع راساتها عجبتها البرودة. وهذا مكان هانتوما شوفوا الناس تبارك الله، عرفتوا كان عامر، يعني عامر بالناس، يعني ماشي غير اللي كيسكن هنايا قريب، يعني حتى ناس بعادين كيجيو لهاد البلاصة هادي. وهنايا غادي ندوزو ان شاء الله نصايبو ما ناكلو. هانتوما كيف كتشوفوا يعني كتدي داكشي اللي قسم الله كتصايبو تما. هنا دينا الطريفات ديال الدجاج ودينا اللحم، وما هادشي جبناه مشرمل من الدار. كاين اللي كيجيب اصلا كاع يطيب تما، يعني كيجيب الماكلة كيجيب الخضرة كيطيب تما. المهم حنايا دينا غير نشويو هادشي اللي دينا صافي. هنايا كنعمرو القطيبات ديالنا وغادي ندوزو ان شاء الله نشويوه. وعرفت واحد الجو اللي غزال البنات، غزال بزاف والله العظيم، الا كتحس براسك راك ما عرفت فين ما راكم عارفين فاس كاين الصهد، يعني ملي كتمشي لهنا كتلقاي البرودة، يعني شي حاجة زوينة الحمد لله. وهذه هي البلاصة فين جالسين، هانتوما كيف كتشوفوا فيها الظل وفيها الشجر داير بينا. هانتوما شوفوا الشجر يعني داير بينا، يعني الشمس بعيدة علينا. صراحة واحد الجو اللي زوين وواحد البرودة واعرة. وهنايا على ما نساليو ان شاء الله نوجدوا الغدا ديالنا ونوريكم دابا شوية ديال الطبيعة على ما نساليو ان شاء الله ونتلاقاو. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلنطلب الله إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلاه، فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. صافي هنايا كنوجدو الطبيله ديالنا، كناخذ داك les sauces اللي ديت، درت تما la sauce algérienne وخديت المايونيز. حنايا في الدار ولفنا المايونيز، الا ما كانش المايونيز فوق الطبلة الماكلة ما كدوش لينا. كل واحد شنو مولف، كاين اللي مولف ديك الهريسه، يعني ضروري من الهريسه داك الحرور. المهم هنايا صافي راه شوينا، يعني وجدنا الماكلة ديالنا، غادي نتغداو البنات. ملي غنتغداو ان شاء الله المهم نشوفوا شنو غادي نديرو، واش غادي نضربوا دويره ولا غادي نعسو ولا شنو مع الجو مزيون. المهم ان شاء الله هانتوما معايا، فين ما مشيت هانتوما معايا. لن ينسانا الله سيؤتينا من الغيب أحلى فينسينا ما قاسينا. عاوتاني جيت نشارك معكم هاد الاجواء الزوينة هادي. هانتوما كيف كتشوفونا يا بابا الحبيب راه كيشوي لينا مسكين، الله يخليه لينا. دائما ملي كنمشيو مع بابا مسكين هو اللي كيتكلف بهاد المهمة هادي، الله يخلي لينا ولا لا يحرمنا منه. وتنتما الله يخلي لكم والديكم ولا يحرمكم منهم يا ربي امين، وتهلاو فيهم بزاف بزاف بزاف، راهم الوالدين هما كل شيء. كن على درب التفاؤل، عيش حياتك بالفضائل، وابتسم للغير تلقى بيننا أعلى المنازل. بالمصاعب لا تبالي إذ تحديت الليالي. وهنا صايبنا اتاي كيف كتشوفوا، خدينا واحد كاس اتاي في هذا الجو هذا. الفيديو كامل فيه الجو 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 صراحة، حيت جو واعر. كنتمنى عليكم كاملين والله العظيم الا كتنساو كلشي في هذا الجو هذا. وخلاص اما الركبة في الخيل كيف دايرة بلا ما نقول لكم، كتحسوا براسكم طايرين في السماء. صراحة كانت عندي فوبيا في هذا، يعني نركب فوق الخيل ما كنتش نقدر كاع، ولكن دابا ملي جربت صراحة واحد الاحساس اللي زوين بزاف. يعني عادي في الاول كتخلع، ولكن من بعد كتحسوا براسكم كما قلت لكم طايرين في السماء. والحمد لله دوزنا نهار زوين بزاف، نهار واعر، نهار فيه كل شيء. تسارينا، ضحكنا، فوجنا، الحمد لله على كل شيء. وهاد les vidéos هادو غنبقى ندير لكم يعني فحال هكا باش تشوفوا، يعني حيت الاغلبية كنشوفهم في المواقع التواصل كيقول لك اننا ما عندنا فين نمشيو، يعني فهمتي، يعني غير فاس كدا فين غادي نمشيو فين غندورو، راه عندنا فين غادي نمشيو، عندنا ما نشوفو، كاين ما يتشاف. خص غير صراحة transport بحال هادشي اللي بعيد، يعني خص تكون عندنا طوموبيل اولا، المهم à part يعني طوموبيل، يعني راه كاين transport اللي كيدي. مع دابا الصيف وكاينه العطلة، يعني وليداتنا حتى هما باغيين يتساراو، باغيين يدوروا، باغيين يلعبوا، يعني ان شاء الله نبقى ندير لكم فيديوهات نوريكم البلايص فين غادي تمشيو، البلايص يعني اللي انكم تقدروا تديو فيهم وليداتكم، يعني تمشيو مرتاحين، دوزوا نهار مزيون. المهم ان شاء الله نبقى نحط لكم فيديوهات فحال هادو. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو فحال هكا خليو ليا like، وكذلك بارطاجيو la vidéo، وما تنساوش تابوناو عندي. وشكرا لكم، تلاقاو فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.